Hello, I'm Dr. Sean Murphy. I'm a surgical resident at San Jose St. Bonaventure Hospital. Temperature and the tenderness. The 2S هما superficial masses and the soft laxity of the abdomen. واضح؟ لما نسوي examination أبدأ بالsuperficial palpation أباور على temperature طبعا examination الإنسان يذكرها بالهاند الهاند مال examination الريست هذا لازم يكون أصوات ما يصير هيجي أنا واقف ولا يصير هيجي هذا شو يستوجب مني؟ يستوجب مني إنه أنا I'm kneeling and do the palpation kneeling and do the palpation حتى يبقى هذا بنفس الوقت الآي مالتي 50 سنتيمتر على الأبدومن and eye to eye contact باو على وجهي على عيني سوى بالبك لأنه ممكن هو يكون شنو؟ ألم تندرنس دوري وما أحس بيها بس البيشنت شوية يمشي على عيونه يعني صار عنده ألم فلازم أني يكف واضح؟ فإذا 2T tenderness temperature and superficial masses and soft laxity of the abdomen. زين التندرنس إذا صار ب 2 parts التندرنس ممكن يكون شنو؟ التندرنس ممكن يكون واحد من اثنين يا اما gardening يا اما rigidity. الجاردنينج هو voluntary والريجيديتي هي involuntary. الجاردنينج معناتها هو patient body guard. patient هو doing the gardening يعني حتى البيشنت يتخلص من الألم يسوي muscle contraction. فأنا مثلا بيشنت عنده appendicitis لما نجي ندحص الرايح فوسة البيشنت تلقاه مقلص هذا الموضوع. ليش؟ حتى يمنعني انه انا اضغط زايد حتى ما يصير عندي ألم. وممكن يكون ريجيديتي ديو تو بيريتونايتس. شلون اقدر اميز هذه عن هذه؟ اقول للبيشنت ارفع رجلك 45 90 ديجري اللي هو يعني الصوره هذه 45 90 واجي اسوي فحص اكزاميشن اجين. فاذا راحت هاي الريجيديتي او الجاردنينج هي معناتها جاردنينج. اذا لا ظلت اذا معناتها شنو هذه؟ ريجيديتي ديو تو بيريتونايتس. فانا عرفنا هذا هي جاردنينج اور ريجيديتي. وهاي الريجيديتي ممكن توصل لمرحله يصير لها بورد لايك ريجيديتي. بورد لايك ريجيديتي مثل هاي شايفينها هواي تحس الابدومن مثل هاي بالضبط بورد لايك ريجيديتي من الكونتراكشن اوف ذا ماسلز. خلصت السوبرفيشال بالبيشن اجي المن الديب بالبيشن اللي هو المن للانترا بيريتونيال ماسز. انترا بيريتونيال ماسز حسيت انا العفو بالسوبرفيشال بالبيشن حسيت اكو فد ماس. هاي الماس ممكن تكون شنو؟ ممكن تكون above the muscle ممكن تكون within the muscle ممكن تكون below the muscle. زين شلون راح اقدر اميزها بالاكزامينيشن انه هي above or below by فدرجل ساين or current ساين سوينا فدرجل or current ساين. شو اقول للبيشنت؟ اقول له ارفع راسك. ارفع راسك راح تتخلص الابدومينال ماسلز يعني ضمنها الركس. فاذا كانت الماس above the muscles تتخلص المسل تدفع الماس فالماس تطلع اكثر. فاذا معناتها هاي الماس هي above. لو كانت الماس below the muscle اقول له ارفع راسك راح تتخلص المسلز تختفي الماس تنزل داون. فاذا هي معناتها تكون يا اما انترا بيريتونيال يا اما below
the muscle of the anterior abdominal. حتى إذا كان البيشنت اوبيس. even so difficult لكن the same. زين. الديب بالبيشن هو فور ماسز، اجي ايضا نفس السكيدجول. فذر جول ساين اور كارنت ساين اللي هم حتى اميز انه هاي الماس سوبرفيشال اور ديب بالمصل. اسال البيشنت اطلب منه انه يرفع راسه او يخلي ايديه هيجي ويسوي هذا شنو مع البطن وكلام سهله، فراح تخلص الابدومينال ماسلز. انا نفس الماس اندلها اجي احسها شفتها كبرت، اذا هي معناتها سوبرفيشال ابوف ذا ماسل، يعني كونتراكشن دفاعها. اذا لا اختفت هاي معناتها انه هي وين؟ الديب بالبيشن هو فور ديب ماس، نفس السكيدجول يمشي بيه. احس اذا كانت اكو ديب ماس خلصتها اجي على الاورجانو ميجري اللي هو الاورجان بالبيشن. شو عندي هنا؟ عندي الليفر، عندي السبلين، عندي الكدنيز، عندي البلدر، عندي الايورتا. ماشي. 5. اول شيء ابلش بالليفر، البيجست اورجن ابلش بيه من الجهه اليمنى اللي هي رايت اليك فوس. اخذ طبعا الراديال اند اوف ذا ماي اندكس، اضغط واقول للبيشنت خذ البريث ويا البريثنج مالتي. حسيت مالتي 1 انش ابوف ويا البريث، 1 انش ابوف ويا البريث، الى الان احس الليفر ايج. حسيت الليفر ايج او ما حسيت الليفر هنا. اذا ما حسيتهم، اذا ما حسيت الليفر ايج ممكن تكون هي هاي نورمال او ممكن تكون ابنورمال. واذا حسيت الليفر ايج كذلك ممكن تكون هي نورمال وممكن تكون واضحه. ما حسيت الليفر ايج اذا هو معناته هذا يعني ما يكون نورمال، معناته انه هذا الليفر او الكوستال مارجن نازله داون، اناتوميكال فاريشن نورمال هذا. زين؟ لانه هو ايش قد ينزل الليفر؟ ينزل 1 إلى 2 سنتيمتر بلو الكوستال مارجن، هذا نورمال. لا حسيته زين، انا من حسيته هو معناته كبير لو هو طبيعي، بي اورجانيمي قليل لو هو لا هو هذا الطبيعي. هنا راح ناخذ او نسوي الليفر سبان. ليفر سبان شلون؟ نفس السكيجول، انا ماشي بالبالبيشن، حسيت الليفر ايج هير، اجيب الليفت هاند مال البيشن اقول له بصبعك هذا خليه هنا، لان هاي الليفت هاند ما تريحني بالحركه مالتي. هاي اللور ايج اوف ذا ليفر، اجي فوق الانجل اوف لويس، سكندر كوستال سبيس، ريزونانس، دالس. حسيت ايدك الثانيه، ايد الثانيه خليتها هنا، صار هاي تو هاند. اجيب التيب ميجر مالتي وقيس المسافه من هنا لهنا. ايش قد طلعت؟ 8 الى 12، اذا هي ضمن هذا الرينج، اذا هي طبيعيه. طلعت 14، اذا هذا عنده هيباتوميجالي. طلعت اقل من 8، اذا هذا عنده ليفر سيروسيس اور فايبروسيس، بحيث الليفر ايش بيه؟ هذا ليفر سبان. اوكي؟ The liver span. It's the beginning from the right iliac fossa by palpation with inspiration, palpation with inspiration, inch by inch. الى ان احس الليفر ايج. طبعا من حسيت الليفر ايج انا اجيتها ايش بيها هاي الليفر ايج؟ سوفت، هارد، بوزيليتد، بيها ماس، بيها تدشين، لو هي ريجولر زينه. حسيتها اجيب الليفت هاند اوف ذا بيشنت اقول له حدد لي هاي المنطقه او قلم واكتب. طبعا البيشنت هاند افضل باعتبار اني ما اقدر اكتب على بطن المريض، يعني ريسبكشن ماشي. ايد المريض افضل، احترم خصوصيه المريض، خليها هنا
واجي اصعد فوق الانجل اوف لويس. تعرفوها الانجل اوف لويس اللي هي corresponding to the second intercostal space and percussion اسوي الى انا احس الدلنس. الدلنس معناتها هذا الليفر، هاي الابر ايدج اوف ذا ليفر. فاجيب ايده الثانيه مصطفى واحددها، صار عندي 2 بوينت، اطلع الثيرد ميجر اقيسها واشوفها ايش قد. within this range it is normal 13 14 تزهيبات ميجالي below 88 اللي هو هذا معناته فايبروسيس او ارثروباث. هذا الليفر ايش بيه صار شرينج. اعبر عليه من عبر على السبلين. منين ابدا ايضا من الرايت ليفت. هنا راح اخذ التيبس مال الفينجرز، واصعد بيهم دايجونالي. ليش؟ انه النوتش اللي اريد احسها بالسبلين لما يصير سبلينوميجالي it goes diagonally باتجاه ماي من الرايت left hypochondral region to the right left. فانا راح اتلقاها. انا شنو؟ راح اتلقاها امشي بالاتجاه هذا الى انا احسها. ونفس البروسيجر اتنفس واصعد لان احس. وين ما تحسون السبلين it is abnormal. وين ما تحسون السبلين معناته هذا abnormal سبلين، لانه السبلين هو نورمالي امبالبل. فشو لما تحسه جوا الكوستال مارجن هذا معناته هو هذا سبلينوميجالي. واضح؟ اللي بصف السبلين هي الكدني. اجي اسوي لها اكزامينيشن اولسو، اريد احسها. زين شو انا احسها؟ باي manual examination. The left hand and the renal angle. This is the renal angle. And the right hand is the watching hand. ادفع باليسرى واحس باليمنى. احس انه ممكن انه احس الكدني اذا كان thin people، وممكن انه تكون هي امامي. هسه ممكن انا جاي احسها. الليفت كدني او مالت مصطفى. زين هذه هو السبلين. ممكن هاي الماس اللي حسيتها ممكن تكون منين؟ من سبلين، ممكن تكون كدني. شو راح افرق بيناتهم؟ هذه معلومة. اولا السبلين حسيته طريقة انه من الرايت لك فوسا البيشنت لاترال يعني هيك شلون صافح؟ لا، الفرق هو هالنقاط هاي اللي راح افرق بيه الكدني فروم الليفت كدني فروم السبلين. اللي هو اول شيء اذا انا ماشي هيك وحسيت ان هاي ديفنتلي سبلين، يعني الكدني من تصير بها كبر وتكبر تنزل ما تجي بهالصوره، ما تجي دايجونال، فتنزل بالليفت اليك فوسا ما تجي دايجونال. فاذا حسيتها بهالطريقه هاي it is a spleen. هاي واحد. النقطه الثانيه percussion. اذا كان dull it is a spleen. اذا كان resonance هذا معناته كدني. ليش؟ يعني الكدني فوقها الكولون، بينما السبلين ما بشي جوا، ماكو شي فوقها. السبلين جوا الكوستال مارجن بالضبط. النقطة الثالثة I can get above it or not. هاي الكوستال واجي ادخل جواها. اقدر، هي هاي الماس موجودة، بس اقدر ادخل فوقها. اذا اقدر it is a kidney. اذا ما اقدر I can't get above it اذا هو سبلين. ليش؟ لان السبلين لاطش ويا الكوستال ريبس او المارجن او ذا، وما اقدر ادخل اصابعي بيناتهم. I can't get above this mass. معناته it is a spleen. اما اذا لا قدرت اطب جوا فوقها اذا هاي معناتها كدني، لان الكدني تكون ريتروبيريتونيال وفوقها الكولون، فممكن انه اقدر اتجاوزها واعبر الماس.
سندج ماكو انسان يشبه نفسه. تقولين هذا يحرني غير والمجوانات وتجينا تجينا دايركت وتبالك ان هاي انت زين. تسين الماس وتقولين هاي الماس ممكن تكون انترا بيرس، هي اكسترا بيرس. سي تي سكان ما يقدر يحددها؟ اوكي بس احنا كلينيكي، انا ما امشي على السي تي سكان مثل ما قلنا لكم بالمحاضره الاولى. It's a fault nowadays انه واحد يمشي بالراديولوجي وعايز الهيستوري والاكزامينشن. غلط. يقول هاي دعوه طويله، هو سواء راح يقول له هذا سجين هذا كذي. تصوروا انتم قاعدين في مستشفى ما ادري خاصه. نفس الوقت shameful for you as a doctor to be assessed by another doctor and you can't differentiate between kidney and spleen. It's a shameful. زين؟ لازم لو هذا الشيء كلينيكلي انت تكون عندك ملك تعرف شلون هذا تسوي وشلون هذا تسوي بغض النظر عن وجود الاذر فاسيلتيز. بغض النظر. بعد شلون اقدر افرق بيناتهم؟ by balloting. The kidney is a ballotable mass. The spleen is not. البالوت انا حاط طوبه تروح من هاي اليد تروح لهاي اليد. زين؟ الكدني هذه وهي بها ماس رينال سيل كارسينوما حاط ايدي هنا اضغطها احسها هنا، من اضغطها من هنا احسها هنا مثل الطوبه وجايه تروح من هاي اليد لهاي اليد. واضح؟ السبلين لا ما عنده هاي الفيتشرز. نشوف كم طريقه قدرنا نفرق بين السبلين وبين الكدني. اوكي؟ ايش بقت عندنا؟ بقت عندنا البلدر. البلدر شلون؟ البلدر الطريقه مالتها by the ulnar aspect of the little finger from the umbilicus down الى نحس. ممكن تكون في البلدر، ممكن تكون ماس، ممكن تكون يعني وسط احسها by the ulnar side of the little finger. الايورتا above the umbilicus. احس السايز مالته عاده انه 3 سنتيمتر، ممكن يكون انيوريزم، ممكن يكون ماس، ممكن anything. خلصنا البالبيشن. اجعل بركشن كل الارياز هاي اللي صرفنا عليها امشي عليها اسوي لها بركشن. اشوف الريزونانس من الدلس. هنا 3 شغلات لازم اسويها. البيشنت اللي هو عنده abdominal swelling اللي هو ممكن واحد من عندهم الفلويد اللي هو shifting dullness, the transmitted throat and the succussion splash. The transmitted throat or shifting dullness بالامبلايكس percussion هذا resonance صار dullness. خلي يدي هيجي واقول للبيشنت افتر ينام على الجهه اليسرى مالته. اذا كان فلويد ايش راح يصير بيه؟ فلما ينام على الصفحه الثانيه اسوي فرق راح يصير ريزونانس معناته الفلويد ابتعد. هذا الشيفتنج دولز من اسمه شيفتنج دولز. الترانسميتد ثرول يعني هي موجه ثرول اي كرييتد. خلي يدي اليسرى واليمنى اسوي بيها تابينج واقول للبيشنت هاي ايدك خلي لي اياها هالصوره هاي. خلي ايدي اسوي تابينج راح احس الثرول تجي لهاي ايدي اليسرى. ليش؟ هاي ارتاحت. ليش خليت ايد البيشنت؟ هاي الثرول هي تنتقل بالجدار وتنتقل بالفلويد اللي موجود وانا حسيتها زين. حسيتها ممكن انه البشت ما عنده فلويد وممكن عنده فلويد.
فهاي ايد البيشنت لما خليتها قطعت الموجه اللي هي تمشي بالجدار، خلت الموجه تمشي بالفلويد فقط، الفلويد اللي هو صاير فوق الباول مغطيها في الباول. زين، هذا الموجه اللي تمشي حسيتها بالجهه الاخرى اللي بالجدار، انا قطعتها من خلال ايد المريض. اوكي، خليت ايد المريض هنا، خليت ايدي اليسرى هنا وسويت تابينج. الاولى هي شيفتنج دلنس. شيفتنج دلنس ابدا من الامبلايكس واسوي بركشن ريزونانس اللي انا احس الدلنس. الدلنس معناتها انا وصلت لليفل اوف ذا ووتر اوف ذا فلويد، فاهم شيء؟ انا حسيت وصلت الليفل مال الفلويد صار دلنس. زين، فايش اقول للبيشنت؟ اقول له انقلب، من ينقلب الفلويد ايش بيه؟ فيفرغ المكان من الفلويد، فلما اسوي مره لخ وهو البيشنت نايم صفح راح يصير دلنس. هاي اسمها شيفتنج اسمها دلنس. ترانسميتد ثريل هو حتى فنية التكنيك هاي، اخلي ايدي هنا واسوي تابك هنا وايد المريض اخليها على الامبلايكس. حتى شنو؟ حتى هاي الفلويد الثريل اللي تجيني عن طريق الفلويد فقط وليس عن طريق الجدار. انه ممكن تنتقل عن طريق الجدار وممكن تنتقل من جوا عن طريق الفلويد. ايد المريض منعت انتقالها، فلما احسها definitely it is a fluid. السكشن سبلاش قربة بيها مي، يسمون هذا الصوت مال القربة اللي بيها مي نفسه، هذا السكشن سبلاش. بيشنت عنده بايلوريك ستينوسيس، فالستومك مالته مليانه مي، مليانه فلويد، مليانه حديد، هذا يصير بالاطفال. فلما اجي اسوي له شيكينج البيشنت ممكن انا اسمعها، وممكن بالستيتوسكوب واسوي شيكينج اسمع السكشن سبلاش، اعرف انه هذا اكو فد فلويد within an organ. اوكي تمام. خلص البركشن. شو اسوي؟ الاوسكلتيشن. The last one هو الاوسكلتيشن اللي هو شنو؟ اسمع الصوت. الستيتوسكوب. شو اسمع؟ اسمع الارتريال بروي والفين venous hum and the bowel sound. الباول ساوند اسمعها لما اكو turbulence flow. turbulence flow يجي اذا كان اكو اير او فلويد يعبر من مكان ضيق الى مكان واسع، اللي هو مثلا اليوسيكال فالف، هذا نارو هذا وايد، فلما يطلع المي والهواء يطلع صوت. turbulent flow. sigmoid rectal junction صاير هالصورة هاي ممكن يسوي turbulent flow. أفضل مكان هو الرايت ليفت. حط السماعة واسمع 33 ثانية إلى دقيقة يجيني صوت واحد. أكثر من صوت 33 ثانية معناته هذا exaggerated bowel sound، تصير بالانفلاميشن، يصير بالجاسترونترايتس غيرها. لا، عبرت الدقيقة وماكو باول ساوند، وين دقيقة شوي الله صار ساوند، إذن هاي ليزي باول ديابيتس غيرهم دول يسوون هيجي. لا، عبرت الدقيقتين وماكو ولا، هذا أقول عليه الياس. أقول على هذا البيشنت عنده الياس معناته باول باراليسيس، الباول مالته قاعدة ساكتة ما قاعد يتحرك. شو وقت تصير هاي؟ تبي انسان اوبستراكشن بالديت ستيج اوف انسان اوبستراكشن، بالبوست سيرجري. اي واحد بوست سيرجري هو اكيد الباول ما تشبيها قاعده ساكته، رادها تايم يلا نشجع على المشي ونشجع على كذا. واضح؟ كومبليت او لا والله مو كومبليت، بس هو اذا دقيقتين يلا صوت، هذا شنو هذا؟ ما يعني باول نوت ويل فانكشن. اي فالياس ولا الياس. زين. منو الاهم بالبوست سيرجري؟ هاي كلينيكلي مهمه. واحد مسوي بندكتوم، جيت تدور عليه ثاني يوم سالته يا ابو باسم فليتس، قال لك ايدي.
تسمع ماكو باول ساوند. طلع للبيت وتعوفه. عارف. من الأهم يعني باول ساوند ولا فليتس؟ باول ساوند. باول ساوند. Even the patient told you that he passing flatus. أنت ما تعتمد عليه شو باول ساوند لأنه هي أهم من الفليتس. ممكن إنه فليتس باقية وطلعت واحدة حس فيها المريض بدون ما أكو فانكشن propagation. الفينوس هم هاي اسمعها فوق الليفر. زين. البوتشاري سندروم مغني اسمعها فوق الليفر. والارتريال بروي اسمعها بالايورتا اسمعها بالرينال ارتري اذا اكو رينال ارتري سينوسيس. بالايورتا فوق الامبلاكس ب 1 انش. بالرينال ارتري ستينوسيس 1 انش رايت اند ليفت. امبلاكس فوقها 1 انش ونوب اروح 1 انش لاترالي اللي هو رايت اند ليفت. هذا مكان الرينال ارتري. اذا كان اكو رينال ارتري ستينوسيس ممكن اسمع البروي هي ارتريال بروي. خلص الاوسكيشن. كمل الاكزامينيشن. خلينا نتشكر من المريض ونختم الموضوع. يعني نشكر المريض ويعني نستأذن منه ونخلص ونغلق الاكزامينيشن. There is the forgotten area to be examined during abdominal examination. The forgotten area اللي هي المنسية خطية يا هنا left supraclavicular lymph node اللي هي trozesine vercos node الانجوينال او الهرنيال اوريفيسز. الهرنيال اوريفيسز اللي هن صايرات بري امبلايكال inguinal area. Genitalia should be examined, male and female. Pure rectal exam. Should do the pure rectal exam with any abdominal examination. Finally, the femoral pulse. I should assess the femoral pulse. So then this is 5 area. اللي هي forgetting with abdominal examination. The supraclavicular lymph node. ليش تحديدا اللي الدرينج الليمفاتيك درينج عافيه مع الابدومين يروح الليفت سايد. اذا عندي مالجنانت مثل بيها رايت سايد يروح للسوبيريور فينيك دايركت ما يفيد. فاذا كان اكو مالجنسي السايد جي اي تي اور بي اوفاريان راح يروح قسم من عنده الميتاسيس يروح للليفت سوبرا كلافيكولار والسيرفايكال والاكزيلا بس هو هاي تكون ايفيدنت مور. فاذا كانت كبيره وواضحه يسموها هي اسمها فيركوز نود. واذا كانت ايفيدنت واضحه فيسموها تروزيسا. الانجوينال اوريفيس او الهرنيال اوريفيسز بصوره عامه اللي هن الامبلايكال الانجوينال الفيمورال اوبتوريتر كذلك. الفيمورال بالس الجينيتالي عند الركتال اكزامينيشن. خلص الاكزامينيشن؟ هي ما بغي ماشي. انت ما دام سيرت بقى هو هذا السؤال المحير. هو هذا سؤال محير. دكتور هاي 5 مناطق المنسية شنو تفيدني؟ يعني واحد عنده لفت. هاي والله عرفناها والباقيات. هرنيا الاوريفيس اللي كان عنده هرنيا. وتذكرون بالمحاضرات اللي حكيت لكم مرة من المرات كان بالتقنية بيان البورد جانا بيشنت بالطوارئ شايفين يعني الفيزيش وشايفين السيرجن اثنيناتهم قايلين عليه هذا اكيوت ابندسايتس. البيشنت رولينج just like one of the rolling يعني colic severe colic اللي هو not goes with the features of acute appendicitis. the pain of acute appendicitis. فاحنا ضلينا بشيك هذا البين not goes. صح هم سينيور كاتبين هذا انه طبعا هذا acute appendicitis بس احنا should be examined. هذا اللي احنا نقول عليه حتى يعني ممكن انه عندنا راي اخر. زين لما اخذنا منه عنده هيستوري قال انا عندي دياريا عندي فوميتنج عندي سيفير كوليك فيتشرز تختلف. لما سوينا اكزامينيشن بالنهايه نزلنا اللي جوا شلنا
شفنا الانجوانا there is a swelling في الانجوانا area of this patient والريديوسر. زين تظل عندنا الشك انه هذه obstructed hernia لو فعلا هي appendix. لو هي appendix داخله بالهرنيه. واضح؟ فصار انه قررنا اكسبلوريشن اكيد، بس صار الديسيجن انه لور ميد لاين اللي هو كلش فاتنا، لو فاتحين جريد ايرون كان لاصق. فتحنا لور ميد لاين لقينا انه هو هذا عنده رختر هرنيه. الرختر هرنيه هي سبيشال انتيتي، شيء كلش رير يمكن ما حد يشوفها، اللي هي بارت من الوول او بارت من الوول داخل بالساك بالديب رينج، ما بيها شيء الباول كلها، بس هذا اللي هو داخل وحاشر. فهاي الباول تتخلص وهذا مشلب بيه يصير كونك، يصير دياريا وياها. زين الدكتور هذا الاكسمينيشن مالته مو يعني اكو عضلات الفخذ تقدر يعني داخل الصبع تشوفها انها موجوده ولا شنو؟ هي هاي الهرنيه ديب رينج ما تقدر توصل للديب رينج. ما تقدر توصل. سوبرفيشال رينج اي سوبرفيشال انجوانا رينج اي تقدر توصل، لكن الديب رينج لا جوا صار ما تقدر. صار يعمل الابدومن الديب رينج والسوبرفيشال رينج صايره منها، فتقدر تحسها لكنها مستحيل تقدر توصل. شوف ايش قد فرق الكلينيكال اكزامينيشن سوى عندنا دايجنوز بحيث فادنا مسحنا المريض، سوينا ريدكشن وسوينا ريبير وسوينا وشلنا على زادت المناسبه يعني لانه قلنا هذا ما يرجع بعد. زين خلصنا اكزامينيشن. اقول البيشنت يقعد النوم، اشوف الباك، اشوف اللوينز، اذا اكو عنده لوين هرني، اذا كان عنده بيت سور، اذا كان عنده بايلونايدال ساينس. زين فاشوف اكزامينيشن اوف ذا باك اللي هو بارت من الابدومينال اكزامينيشن. خلصنا؟ قاعد المريض يقول اعطيني يدك. لا الثرمومتر حطه جوا لسانك. فيتال ساين. خلص الضغط مالتك واحسب الريسبيريشن مالتك. اسجل الفايتال ساين. على طول قاعد اسجل الفايتال ساين. خلص الاكزامينيشن. I asked the patient to do some test. Laboratory and radiology test. زين؟ هو قاعد والله يقول خلاص؟ يا هيدك شكرا يا هاي دكتور. I thank the patient and hope for him a good health. زين؟ خلاص يقول